السلام عليكم. اليوم غادي نديرو اول شابيتر في موديول تكنيك دو فونت، الا وهو لي زاتيتود اي كومبورتمون بروفيسيونيل دي فوندور، اللي هما السلوكات المهنية عند البائع. Le bon vendeur doit connaître parfaitement les caractéristiques et les bénéfices de son produit, le marché sur lequel il intervient, les forces et les faiblesses de ses concurrents, ainsi que ses clients historiques de la relation commerciale, besoins, budget, critères de choix, etc. Donc البائع الجيد خاصو يعرف جميع المواصفات والميزات في المنتوج ديالو، وأيضا السوق واللي كيشتغل فيه، ونقاط القوة ونقاط الضعف عند المنافسين، وأيضا الزبناء بتاريخ العلاقة معهم، وأيضا الحاجيات ديالهم والميزانية ديالهم وطريقة اختيار ديالهم. هاد الفوندور خاصو يكون فيه مجموعة ديال الميزات، ألا وهي أول حاجة l'organisation اللي هو التنظيم. La gestion des clients nécessite une bonne organisation، يعني تسير الزبناء يتطلب تنظيم جيد. L'honnêteté اللي هي النزاهة. الوغ الخطاب ديال البائع خاص يكون حقيقي باش تكون عنده مصداقية، وأيضا أنك تقدر تخلق علاقة مع الزبون بصفة دائمة، والنزاهة هي اللي كتفادى لي مال اونتوندو اللي هما عدم الفهم. L'empathie et sympathie. Le vendeur doit manifester d'une part un comportement d'empathie à l'égard du client، يعني se mettre à la place du client، يعني أنه خاصو يحط بلاصتو في بلاصة الكليون ديالو إلا كان باغي نفس الحاجة لراسو، دونك خاصو يبغيها لغيرو. وأيضا السلوك ديال التعاطف، يعني أنه خاصو يشارك الأحاسيس ديالو والانفعالات ديالو مع الزبون. أيضا لو سوغيغ أو الابتسامة. Le sourire ou l'ibtissama. Le sourire est très important dans la vente. Il est un signal de bien-être et de sérénité. Il est un signal de bienvenue qui montre au client que nous le considérons comme un ami. فاش كتبتسم في وجه الزبون ديالك، يعني هادشي أنك كتقبلو وأنك بغيتي كتهتم به. كيف قالوا هاد البروفيرب هنا، أن الشخص اللي ما كيعرفش يبتسم ما خاصوش يكون عنده متجر ولا نقطة بيع. Enrichir le langage. Le vendeur doit adapter son langage afin d'être compris et de créer une impression favorable. يعني خاصو يشوف المصطلحات اللي كيستعمل باش يكون الانطباع ديال الآخرين جيد في التعامل معه. وأيضا اللونجاج اللي هو كيكون مال يقدر يخلف مجموعة ديال السلوكات عند الزبون اللي تقدر تكون لا ميفيونس، يتهرب منك، يشك فيك، يعتبرك عنيف ولا n'importe quoi. L'écoute active. L'écoute active est une attitude utilisée lors de l'entretien de vente ou de négociation, et plus précisément lors de la phase de découverte des besoins du client. l'écoute active هو أنك الإنصات الجيد اللي من خلاله كتسمع الحاجيات ديال الزبون وكتفهم اشنو بغى الزبون من عندك. دونك il est destiné à augmenter la qualité de l'écoute qui permet au client de se sentir entendu et compris. وهذاك ليكوت كيبين انك كتسمعو مزيان وايضا فهمتيه. لوبتيميز اي اكسبتاسيون. ان البائع خاصو واخا يفشل من خلال لي كونطرا يكون دائما متفائل، وايضا من خلال الفشل نقدروا نحققوا النجاح. لا كاباسيتي دادابتاسيون. ان خاص البائع يعرف كيفاش يتعامل مع جميع انواع الزبناء، جميع اشكال ديالهم والسلوكات ديالهم خاص يكون
كيدير لادابتاسيون، كيتادابتا ولا كيتكيف مع جميع اشكال الزبناء والمواصفات ديال كل زبون. Force de persuasion et enthousiasme. Vendre nécessite une forte dose de خاص يكون الفوندور كيعرف يقنع يقنع، وايضا كيكون عنده واحد الحماس انه يوصل للهدف ديالو، وكيقدم مجموعه ديال لي زارغيمون اللي تقدر تقنع الزبون، وايضا تكون عنده طاقه، ويقدر لا باسيونس، يكون صبور، وايضا كيأسوري لو كليون انه ما كيغلطش في الاختيار ديالو. Alors merci pour votre écoute. كان هذا هو le premier chapitre اللي هما les qualités d'un bon vendeur. إن شاء الله نتلاقاو في le deuxième chapitre de ce module. Merci. ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. النجاح لكم إن شاء الله.